اللهم لك الحمد وأنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد وأنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، بيدك الخير كله، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان، وقنا عذاب الميزان. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشفنا وأنت خير الشافين، اللهم اشفنا وأنت خير الشافين، اللهم اشف أمي، اللهم اشف أمهاتنا وآبائنا وإخواننا وأخواتنا ولأساتذتنا وللمسلمين والمسلمات. اللهم اشف عامر، اللهم اشف عمر، اللهم اشف بنت جاويد، اللهم اشف بنت جاويد، اللهم اشف ياسر، اللهم اشف ياسر، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل المسلم، يا شافي يا شافي يا شافي، اللهم اشفنا.
أوحينا اللهم أعط إبراهيم ذرية صالحة، اللهم أعط إبراهيم ذرية صالحة، اللهم أعط جبران ذرية صالحة، اللهم أعط جبران ذرية صالحة، اللهم أعط جبران ذرية صالحة، اللهم أعط رضوانا ذرية صالحة، اللهم أعط رضوانا ذرية صالحة، اللهم أعط فيصلا ذرية صالحة، اللهم أعط فيصلا ذرية صالحة، يا معطي يا معطي يا معطي، اللهم آت كل المسلم ذرية صالحة، اللهم آت كل المسلم ذرية صالحة، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نعوذ بك من جد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وشماتة الأعداء، اللهم تقبل دعاءنا وصلاتنا وزكاتنا وصيامنا وقيامنا وصدقتنا وخيراتنا وحسناتنا، اللهم تقبل حسناتنا، اللهم تقبل جهدنا، اللهم تقبل جهدنا، اللهم تقبل جهدنا، ربنا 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 أعنا ولا تعن علينا وانصرنا وانصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا ولا تمكر علينا وانصرنا على من بغى إلينا، ربنا ربنا اجعلنا ربنا اجعلنا لك شكارا لك زكارا لك زكارا لك رهابا لك وهابا لك رهابا لك مخبطا لك مخبطا، ربنا تقبل توبتنا ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد لساننا وثبت حجتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا واهد قلوبنا واسدد سخيمة على قلوبنا واسدد سخيمة على قلوبنا، اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، اللهم إنا نسألك إيمانا
كاملا. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا قبل الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت برحمتك يا عزيز يا غفار برحمتك يا عزيز يا غفار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وكنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصلى الله على النبي.